الجزء الثالث من بناضل ب 5000 جنيه لحد 50000 جنيه. اعمل لي فول عشان نفسي اوصل 10000 اخ ويلا بينا. النهارده معانا من 8000 جنيه لحد 11000 جنيه. يا ترى هيجيبوا ايه؟ للعلم ان احنا لما بنعمل بندل بنعمله من غير رامات، يعني ماذر بورد ومعالج بس كده. واول بندل معانا هو اي 12400 اف مع اتش 610. واعمل حسابك ان التطوير على البورده دي ضعيف جدا او محدود جدا بمعنى اصح. اخرك هيبقى تطور عليها الاي 5 13400 اف، مفيش اي 7 انسى. ال 12400 اف بيجي ب 6 كور و12 ثريد و18 ميجا كاش، وسرعته على البوست سبيد اعلى سرعه ليه يعني 4.4 جيجا هرتز. طب انت دلوقتي هتيجي تقول ده ولا ال 5600 اكس؟ هقول لك ال 12400 اف فرق اقوى بسيط جدا في الالعاب، لكن 5600 اكس فرق بسيط جدا اقوى في الجرافيك والمونتاج. وتمن ال 12400 اف مع الاتش 610 9400 جنيه جداد. البندل اللي بعده بقى الاي 5 13400 اف. انا بعشق المعالج ده، حرفيا ما فيهوش غلطه. 10 كور 16 ثريد و20 ميجا كاش، وسرعته على البوست سبيد 4.6 جيجا هرتز مع الاتش 610. عادي ما تقلقش، مش هيعمل اي مشاكل معاه، بس لو انت حبيت تطور بعدين مفيش تطوير خلاص. ممكن 14400 اف بس فرق مش كبير قوي وما تطورلوش اصلا انه مش فرق. انا لو منك ازود 2000 جنيه واجيب البي 760 الصراحه احسن بكتير من ناحيه التطوير، وهركب عليها بقى اي 7 جير 13 براحتي و14 براحتي، عامل عليها اللي انا عايزه. وثمن ال 13400 اف مع الاتش 610 10000 جنيه بالظبط جداد برضو عند اي جي كمبيوترز، اللينك في البايو.